السلام عليكم، كيفكم؟ رجعنا لكم اليوم فيديو جديد، وفيديو اليوم راح يكون راح نطلع طلعة نشتري أغراض لغرفتنا عشان نزينها لعيد الأضحى أو نرتبها يعني لعيد الأضحى. مثل ما انتوا قلتوا لنا راح نشتري الوسايد، راح نشتري فازات وشغلات زي هيك عشان نحطها بالغرفة. طبعا ليش احنا هلا راح تشوفونا بشالات غير، لأنه هذه غير طلعة. صورنا قبل كم من يوم الفيديو ونسينا نعمل له المقدمة، فانتوا الفيديو راح تشوفوه هلا مصور قبل المقدمة. لكن احنا اليوم طالعين نشتري ملابس لعيد الأضحى. ترقبوا هذا الفيديو، راح يكون فيديو مع YouTubers مشهور بتعرفوه. وقبل ما نبدا الفيديو لا تنسوا تروحوا على مواقع التواصل الاجتماعي وتروحوا تتابعونا عليهم. اذا انتم مش متابعينا الانستغرام والفيسبوك هتلاقوهم تحت في صندوق الوصف. وكمان اكيد في منكم مو عارف انه ريما فتحت قناة، راح تلاقوها برضو تحت في صندوق الوصف. بدي اياكم تروحوا تفجروا قناتها تفاعل. وهلا خلينا نبدا. طبعا من هنا رح نشتري اغراض لغرفتنا عشان نزينها معكم. وهينا بدنا نبدا نتسوق للغرفة. طبعا احنا حبينا اول قسم نيجي عنده اللي هو قسم المخدات، عشان عن جد هو كتير بحل الغرفة وبيعطيها رونق كتير حلو. طبعا انتوا اقترحتوا علينا بال comments في فيديو جولة في غرفتنا اللي فات انه احنا نشتري وسايد او مخدات زي ما انتوا بتقولون في بلدكم، فاحنا بناء على طلبكم جينا هنا وراح نشتري وسايد. يا جماعة هاي هاي فرجيناها لماما حلوة بس لغرفة أطفال ما. شوفوا أنا عجبني هذا الأرنب صراحة. في عند ريما أرانب زي هدول، صارت بدها إياه. هاي بنختار عن جد كثير أشياء عجباني أنا أخذتها منها. شوفوا أنا حابة أجيب إشي زي هيك مثلا، زي هاي. روان مش شغلي أنا، مش أنا وريما. كثير حلو. شوفوا هاي صراحة أنا شفت واحدة بالعرض برا من برا عجبتني كثير. وين؟ خلينا نشوف. أنا زيكم يا جماعة، روان هيك تختار. شوفوا هاي هي خيار النهائي. الخيار النهائي خلص يعني غير ما تشاوريني ولا إشي. إيش رأيك؟ شوف. تعجبك؟ حلوة. من اللي هنا هي وهنا بطيخة وشجر، يعني أشياء أطفال. أطفال. احنا حبينا هاي. شوفوا يا جماعة اجينا هنا لقيناهم هايهم هيك وهم كثير حلوين. شوفوا هاي. ما بدي واحدة زيها يا روان. بجيب لك اياها. لا لا بطلت. هاي الأناناس كثير حلوة cute. هدول هدول على ما أظن لكنب. كنب. وهي هدول، شوف هدول كثير cute. كل حاجة عندي cute اليوم. هاي اللي أنا اخترتها. طبعا انتوا هتشوفوهم هم معروضين لما نعمل روتيننا في ترتيب غرفتنا. جينا على قسم المطبخ، قسمي المفضل في كل محل. هذا القسم انا بحبوش بالمرة. طبعا هي مريول مطبخ انا بدي اياه من زمان، كل مرة بحكي لماما ما بتلاقيهوش او بتنسى مرات. هذا حديقة ورود احلى. لا شيء كان البقى على المطبخ. هاي البقى على المطبخ، لون هذا بتلبق على المطبخ ما شاء الله. شوفوا هدول، هدول حلوين الاشياء اللي هيك. هي رون اختارت اخيرا. هاي فرجيهم اياها. هيها مع انه روان اللي هتلبسها مش انا. شو رايك؟ خلص يا دانا عليك الجلي بكره. لا طبعا انا ماليش دخل في الجلي على فكرة، لما كانت هي طول توجيه كنت انا وماما اللي نجلي. خلاص عجبتك؟ okay شو نختار؟ سيبني من الغرفة وقعدتها. روان احنا جينا على فكرة عشان الغرفة مو عشان المطبخ ترى. اختار بشكير للمطبخ. اختار هي واحد. بدكيش فوط يا روان؟ صح بدنا فوط. حلوين؟ لا هدول حلوين. تمام. اختار لا البشكير هذا مش عاجب روان. اختار واحد يليق على بتلبق على هذا المريول. ما شاء الله ما شاء الله. انا حبيت هدول، الوانهم كثير حلوين مش عارفه ليش. الوانه كثير. تمام. شوفوا هدول. شوف السكاكين اعتقد الشغلات هاي. هاي هدول زي نظام ال stand، بدل ال stand اللي بنعلق عليه المغارف هيك. وهنا الجيب هدول للشوك والسكاكين. روان حبت هذا القسم أكثر من قسم أشياء للغرفة. احنا جبنا علبة للشوك والسكاكين بنحطهم بالدرج، عشان هيك ما فيش مكان للتعليق يعني. شوف ايش لقينا هنا، ستاربكس. ايوه ابيض واسود. أنا من كل هذا عجبني هذا. شوفوا كمية الكيكة. wow شوف هذا ما أحلى، cute. Mr. Right. خلص قررت اختار من غير ما اشوف شو رأيك الباقي. بستاربكس؟ من غير ما اشوف الباقي قررت اختار. أنا تعرفوا ستاربكس يعني اعتبر حالنا نحن بنشرب من ستاربكس. wow شوف هذا، إنه شيء ملكي. شوفوا أنا شكلي هاخده عشان غطيته. okay. أكثر إشي بكره يا جماعة في التسوق إن أنا بحتار في الأشياء. طلعنا على القسم اللي فوق عشان نشتري التحف أو الورود والصبارات والشغلات هاي، مثل ما انتوا قلتوا لنا كمان رح نجيب لغرفتنا للمكتب. صبارات. شوفوا قديش في أشياء حلوة، يعني فعليا كل الأشياء حلوة، احنا احترنا إيش نختار. كثير. فهلا رح ناخذ معكم جولة. شوفوا احنا قدرنا المسافة انه عندنا الرفوف مش كتير عالية، فقلنا بنجيب اشي بسيط زي هيك وصغير، مثلا زي هاي، هيك كتير حلوة cute. الوردة الصفراء أهم اشي. هاي أو واحدة مثلا زي هدول هيك. فهلا رح نمشي معكم في المكان كله ونشوف ايش احلى اشي ونختار. شوفوا هدول ما احلاهم الصبارات ولا الوردات، هيك عملت زي الطحالب، بس مع الاسف طاولات، ولكن انا رح اجيب واحدة ممكن نجيب للازاز اللي بالصالة. شوفوا كيف شكلهم هناك، ايوه هم معلقين هيك بيطلعوا. مين؟ في كتير اشكال وانواع، عن جد الواحد بيحتار. ايش احلى وحده يا هذا دانا؟ اهم شيء الوردة. بتلبق مثلا مع الصالة تكون هيك. هذا ممكن؟ لا احنا بنختار مع ماما. تمام، نختار مع ماما بنفرجيكم ايش اخذ. وهاي التحف كمان كتير حلوة، ولكن السيارات والسفن والاشياء الحلوة. شوفوا هيك تحف سنبل حلوة، أكتر إشي لكن عجبني. بحسهاش بتلبق لغرفتنا، يعني هيك بتلبق للصالة مثلا أو لغرفة الضيوف. أنا أكتر إشي عجبني السفن، حتى في كمان ورا سفن. في ورا شغلة بتضحك. تعالي بتضحك. الكل اللي عجبني والله، أنا خايفة هي. أيوة هدول. هم هدول. هم حلوين بس ضحكوا مش عارفة ليش. هاي هنا شوفوا هنا بنحط شمعة فواح حلو. أنا هدول السفن كتير حباهم اللي تحت. هاي هاد اللي بقعد على المرجحة، أتوقع ريما حتشيل هاد حتقعد مكانه العروسة. هون في ماكينة خياطة. يا جماعة ما تشوفوش ريما منطلقة، جربت كل كراسي. سرير في المكان، كل كرسي في المكان. لازم هو هيك يعني، أي طفل لما يروح على مكان لازم يجرب. هاي الشغلات أنا كتير بحبها. مبين زي شغلات قديمة هيك بس كتير حلوة. هاي wow هاد بتعرفي اسم أحلى. البرج هاد طيب؟ شفته قبل هيك. شو الساعة؟ وأخيرا اخترنا حاجات. عن جد هيا. كتير احترنا. احترنا على الآخر. شوفوا هدول التنتين شريناهم لغرفتنا، يعني لرفي ولرف دانا. هاي هدول التنتين شريناهم للرفوف الإزاز اللي برا، اللي محطوطين على القوس في الصالة. شو رايكم فيهم؟ عن جد هم كتير حلوين، انا كتير حبيتهم. احنا شفناهم كمان على الرفوف هنا فعجبونا أكتر إشي يعني. وبهيك بنكون خلصنا نتسوق لليوم. وطبعا شرينا أغراض كتير كتير حلوة بتجنن. انتظرونا في الفيديو القادم أو اللي بعده، راح نفرجيكم كيف راح ننسقها في أماكنها. عن جد انا كتير كتير متحمسة عشان اشوف الاغراض كيف راح تصير بالغرفة، ويعني الغرفة هنغيرها وراح نعطيكم فيها جولة طبعا بعد ما حولناها وصار فيها اشياء كتير حلوة. وحابين نحكي لكم انكم تروحوا تتابعونا على الانستغرام عشان تشوفوا كل اشي اول باول، راح تلاقوهم تحت في صندوق الوصف، انستغرام وانستغرام روان وانستغرام ريما. واذا وصلتوا لهاي الدقيقة، اذا مش مشتركين في قناة ريما روحوا عليها اشتركوا، راح تلاقوها برضو في صندوق الوصف. ولا تنسوا الابتسامة. مع السلامة.